تيجي الشيطان تيبغي يقنطني من رحمه الله سبحانه وتعالى. النفس الامارة بالسوء تتبغي توسوس لك. وكنتفكر ديك الايه الله العظيمة اللي تتبورشني: قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. الطبيب النفسي هو الله سبحانه وتعالى. وكتقلب حتى تتقلب وتفكر حتى تتفكر وتعيا وما تخلي ما دير، كتلقى الراحة ديالك في طريق الله سبحانه وتعالى. كتلقى ربي قال لك: ومن اعرض عن ذكري فان له معيشة ضنكا. ربي كيجي كيقول لك في الكتاب ديالو: اللي كيعمل منكم عمل من ذكر او انثى وهو صالح فلنحيينه حياة طيبة. عرفتي شنو هي الحياة الطيبة؟ هي راحة القلب، راحة البال، عقل غادي مطمئن، قلب غادي متوكل على الله سبحانه وتعالى، قلب وعقل لا يهاب احدا ولا يخشى احدا سوى الله الواحد الاحد. فكر فيها، الانسان اللي شخصيته قوية كتلقاه عنده واحد العلاقة مع الله سبحانه وتعالى اللي هي واعرة. كتلقاه ضعفه كيبينو الله سبحانه وتعالى، المشاكل ديالو يبين لهم الله سبحانه وتعالى. علاش هذا النوع ديال الناس كتلقاه وصل لواحد الحقيقة اللي هي ثابتة، بان حتى شي مخلوق في الكره الارضية ما مسوق لك. وهذه حقيقه، خرج غير الشارع كل واحد مسوق راسو كيفاش غيشوفوه الناس، يعني حتى شي واحد ما مهتم لك انت اصلا. هادشي علاش خصك تهتم براسك، انت هو الطبيب النفسي ديال راسك، وتلتجأ للواحد الاحد اللي هو بيدو حياتك، اللي هو مركب لك حياتك وعارف شنو غدير وعارف فين غتمشي. راه شنو هو اكبر دمار؟ هو ربي يخليك بعيد عليه. اكبر دمار هو ربي يخليك بعيد عليه. اكبر حاجة تقدر تتادى بها وربي يعطيك الدنيا تبقى تجري فيها جري الوحوش، تبقى غير غادي وما عارفش راسك في غادي، غادي تالف في غادي، الله اعلم. اكبر دمار. والحياة هي حياة الله سبحانه وتعالى، والروح الله اللي كيعالجها، والمشاكل الله سبحانه وتعالى اللي كيعالجهم، والرزق بيد الله، والقوه بيد الله. الا كنتي غتطلب شي حاجة طلبها من اللي خلقك. مخلوق عنده ما يعطيك، مخلوق بحالك بحالو، حتى لا عطاك الله جعلو غير سبب. صافي، هادشي اللي ولا انا في قلبي وفي عقلي، حتى نامن حتى شي حاجة واحدة اخرى. سلام عليكم.